في المنزل تاعك عندك سرير وعندك ما شاء الله coiffeuse، عندك ما شاء الله ثاني خزانه، بصح خصاتك table de nuit. خليني نقترح عليك مجموعة تاع les tables de nuit بزاف شابين، و même temps ثاني يزيدوا لك النص والسعر تاعهم راح يكون لوز. شوف معايا، عندك الموديل الاول، الناس اللي تحب البساطة و la simplicité، modèle على شكل مربع، لهنا فيه قاعدة زجاجيه، فيه لهنا كيما راكم تشوفوا هذا التصميم داخل. شوف شحال واسع لداخل، le tiroir تاعو propre نقي ما شاء الله. لهنا تحت هذه راح تكون en MDF و les pieds تاعها راح يكونوا en bois rouge. هذه كيما راكم تشوفوها فيها ثلاث الوان، عندكم الباج وعندكم ال gris اللي راكم تشوفوا كيما هذا la couleur، وعندكم la couleur blanche. زيد معايا، عندكم le deuxième modèle هذا، شوف كيف جاي table de nuit ما شاء الله تبارك الله، تتكلم عن نفسها. les pieds تاعها طالعين على الارض، فيها قاعدة زجاجيه من الفوق، وما راحش تجي carré كيما هذه، راح تجي شوية واسعة هنايا، راح تكون حوالي 60 سنتيم في العرض تاعها. زيد خليني نوري لك troisième modèle، راح يكون بهذا التصميم ما شاء الله. شوف هذه فيها ثاني في la couleur blanche كيما راهي، les pieds تاعها هكذا، شوف فيها قاعدة زجاجيه. وخليني نوريكم موديل هذا هو le quatrième modèle. شوف le quatrième modèle ما شاء الله، حاجة ثانية في البساطة اناقه، وهذا كامل راح يكون بال bois hêtre. عندكم هذا وعندكم هذيك اللي وريتها لكم هنايا وعندكم هذيك ال marron، راح يكونوا كامل بال bois hêtre. اما السعر تاعهم راح يكونوا مليون، والتوصيل من عندنا ان شاء الله.